واش هاد الناس ما كيخافوش؟ ما عرفتش واش بنادم كيبغي يدير الربح السريع، كيولوا هاد اصحاب الربح السريع كيولوا ما كيفكروش في بعض الامور اللي هي تقدر تضر بالسلامة الصحية ديال الانسان. واش هاد الناس الربح السريع ولا عندهم زعما عادي، الهدف ديالهم هو انهم يربحوا الفلوس فقط، ماشي شغلهم ان هاد الناس. يا ربي السلامة. الشاهدوا معنا مشاهدينا الكرام، شوفوا اش كياكلوا الناس، شوفوا الظروف ديال التخزين، شوفوا الظروف ديال التخزين، شاهدوا معنا الظروف ديال التخزين، شوفوا هادشي فين كيتصايب وشوفوا هادشي فين غيلقاو. شاهدوا معنا. كنحييو العناصر ديال الدرك الملكي على اليقظة ديالهم من اجل الحد من هذه المسائل. كذلك شاهدوا معنا العناصر، كاين شوف هادشي كامل كان يقدر يتوزع في السواق، هادشي كامل كنتو تقدروا تشوفوه في السواق. ها الاصل ديالو من خارج، ها من طيب، ها فين، ها من خارج هادشي. الله يهدي شي. اذا غيبقى بين قوسين واش هادشي لا، واش هذه هي الظروف ديال التخزين ديالو، خاصو يكون بحال هكا. يا ربي السلامة. كارثة صراحة. الموضوع هو أن العناصر ديال الدرك الملكي دخلوا على خط واحد الكارثة اللي واقعة هنا بمنطقة الشلالات. شاهدوا معنا، لقاو النوقة بين قوسين والكاوكاو وهادشي لقاو، شوف فين لقاو. فيها البرمة، فيها البوطة، طواليت فيها البرمة، فيها البوطة. شاهدوا معنا.